السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال. صلوا على الحبيب عليه خير الصلاة والسلام. صحة عيدكم، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والراحة وتكونوا كامل لاباس وعيتوا بخير. حبيت نشارك معكم شوية الاجواء. هنا شاركت معكم لبسة تاع وليداتي، ومن بعد شاركتكم هنايا العجوز عجوزتي وهي تعجن في الشخشوخة. ومن بعد والله ما صورت لكم شخشوخة parce que ما لهيتش. هنا راها تدلك في الشواط باش دير لفتات. هنا راها تعجن، وولدي ولد سلفتي مرت سلفي قاعدين قدامها ويعسوا فيها كيفاش تدلك. شوفوا دليك الحراير الله يبارك كيفاش. احنا من عادتنا نديرو شخشوخة صبحة العيد في دار شيخي، يفرقوها على الجيران. هنايا كنت في دار شيخي، هذا الفطور اللي وجدناه صبحة العيد، وهنا كنت فرحانة. كان بني أول مرة راح يفرق هنايا، زعما كبر وراح يفرق وحده على الحارة. هذه عادة عندهم، يذوقوا الجيران تاع الشخشوخة، يبعثوا لهم كل واحد يبعث له طبسي هكذاك تاع شخشوخة. من بعد هذه في داري كي روحت لداري انايا درت قهوة مع وليداتي. العيد عيدنا ومن بعد روحنا لدارنا. ان شاء الله تكونوا كامل ثانية عيدتوا مليح وفات عليكم العيد بخير. حبيت نطول عليكم طلة خفيفة ونقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير والف خير ان شاء الله. وما ننساوش خاوتنا في فلسطين، ان شاء الله ربي العام الجاي ان شاء الله يعيدوا وهما في الهناء وفي السلم وفي الحرية ان شاء الله. ونعقب لكم آلاء تقول لكم كلمة. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والراحة، ينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة. ها على ال j'aime وما تنساوش partage. هذاك هو لولو، ربي ان شاء الله ينعاد علينا بالخير والبركة، وما تنساوش ال j'aime وال partage كما قلت لكم. وهذا الكاطو، هذا تاع مرت سلفي normalement. انا ديت لهم الكاطو نتاعي ورجعت الكاطو تاع كاين اللي بعثوا لي جيراني، كاين بعثت لهم، بعثوا لي دار شيخي دارنا، donc من كل فن شوية حطيت كل شوية شوية. لحقنا الى نهاية الفيديو، نخليكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله. سلام سلام.